السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بطبيعة الحال توجو في لابارتي 1 ديال الالغوريتميك. هاد المرة في السلسلة الثانية اللي غادي نشوفو ان دوني، نتكلمو فيها على ان دوني اي اون فاريابل. Donc, qu'est-ce que ça veut dire une donnée et qu'est-ce que ça veut dire une variable? Et quelle est la relation qui existe entre une donnée et une variable? Une donnée. Qu'est-ce que ça veut dire une donnée? Donc, بالنسبة لإن دوني ممكن نقولوا بأنها فيها جوج الحوايج، جوج لي تيب. إن دوني فيكس كنلقاوها على شكل فيكس ولا كنلقاوها فاريابل. بالنسبة لي دوني فيكس كيف ما كتعرفوا في الرياضيات كنستعملوا دي فيكس، كنستعملوا دي فالور فيكس. باغ اكزومبل بي qui est égal 3,14 qui a une valeur exacte اللي هي 22 sur 7. هاد الدوني فيكس، هاد لا فالور فيكس هادي كتستعمل pour calculer les surfaces ديال واحد ديسك. par exemple la surface d'un disque est égale pi r carré. كتستعمل كذلك pour calculer le diamètre ديال واحد السيركل qui est égal 2πr. دونك هنا هادي الدوني هادي كتستعمل في الدوني فيكس كتستعمل في الرياضيات. ندوزو لاوتر اكزومبل ديال دوني فيكس في لا فيزيك. دونك كنعرفو اون كونستانت سي كون ابل دي كونستانت غرافيتاسيون. هاد لا كونستانت هادي اللي كتيغال 9,8 هي جي utilisée pour calculer le poids ديال واحد الكور qui est égal P est égal M fois G. دونك هاد لا كونستانت هادي كنضربوها في لا ماس باش تعطيني لو بوا. دونك هذا بالنسبه لإن دوني فيكس. لوتر تيب اللي هو فاريابل، اللي قلنا الفاريابل هذا. دونك اون فاريابل كتكون وسط واحد الكور ديال واحد البروغرام سو فورم نيميريك او بيان كاركتير او بيان شين دو كاركتير او بيان تيب لوجيك. دونك نحاولوا نتكلموا على شاك تيب ديال فاريابل فين الانترفال اللي تيكون فيه. دونك بالنسبه للنيميريك ناخذ اكزومبل، ناخذ دو فالور دو تيب. باغ اكزومبل اونتي نيميريك تيكون رقم اونتي سيتادير ان نومبر سون فيرغول. دونك عنده واحد الانترفال اللي غادي نحاولوا نشوفوه في لي بارتي الجايين ان شاء الله. وممكن نلقى ان تيب نيميريك غيال يعني حقيقي، عدد حقيقي فيه لا فيرغول. دونك الا ما لقيتش نيميريك نقدر نلقى اون فاريابل دو تيب كاركتير. تيب كاركتير ça veut dire on utilise هنا دي الفابي او بيان ان شيفر ولكن يستعمل كوم الفابي. قلنا نيميريك كاركتير شين دو كاركتير. تو سامبلومون شين دو كاركتير يعني ملي كنديباسا واحد جوج لي كاركتير، جوج لي زالفابي، كندخل في التيب الثالث اللي هو شين دو كاركتير. Et on a finalement le quatrième type اللي هو type logique. في type logique ce qu'on appelle boolean. هاد التيب هذا تيكون سو فورم ديال دو فاريابل، الا ما كانش هذا تيكون الاخر. باغ اكزومبل سي اون ان بروغرام في الكور ديال البروغرام ذكرنا واحد لا كيسيون. باغ اكزومبل فوليفو فريمون كيتي باغ اكزومبل وي او نو. غادي نجي نجاوب انا باش بي وي ولا نو. سي الا جاوبت بي وي donc automatiquement le programme va fermer غادي تسد. sinon غادي يبقى البروغرام مفتوح. دونك هنا كنديكلاري هذاك لا ريبونس ديالي، كنديكلاري تيب لوجيك باش يبقى يكون عندي الاختيار اما فري ولا فو او بيان وي نو، سيتادير على حساب البروغرام اللي غنشتغل عليه. دونك في هاد لابارتي حاول نتكلم على ان دوني. نعاود ان دوني اي ان فاريابل، علاقه بيناتهم. دونك ان دوني فيها une valeur fixe وفيها une valeur variable. valeur fixe c'est-à-dire les constantes اللي كنستعملوهم في البروغرام. ودرت واحد ليكزامبل ديال بي و جي. بي في المات جي في لا فيزيك. بالنسبه للفاريابل متغير ضروري غنديكلاري في البروغرام، اما تيكون نيميريك رقم ولا كاركتير الفابي حرف مثلا، ولا شين دو كاركتير مجموعه ديال الحروف تكون بالانجليزيه string.
لان اغلبيه لي لونغاج دو بروغراماسيون بالانجليزيه بيان سور. اي تيب لوجيك اللي هو تيب بوليان تيكون اما فري ولا فو او بيان وي ولا نو. دونك هنا حاولت نلخص لكم شنو هي لا ليزون انتر اون دوني اي اون فاريابل. في السلسله في لابارتي السلسله القادمه ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على اون فاريابل هي اللي كتهمنا. الفيكس راه باينه بيان سور، غنشوفوا اون فاريابل يعني كيفاش كومون ديكلاري، كيفاش كنديكلاري اون فاريابل وسط واحد البروغرام، وشنو هما المعايير اللي كتركز عليها اون فاريابل.